انا الزيتون، واش كتشوفني غير مخلل؟ لا صديقي، انا عندي دور كبير في جسمك وخاصك تعرف السر ديالي. اليوم كنزل المعدة ديالك، كنفرش زيت ناعم، كنعاون الهضم ديالك ونخلي الكرش ترتاح بلا مشاكل. كنحارب الدهون الخايبة، كنحيدها من الدم ديالك ونخلي الدم يجري نقي وخفيف. كنحمي الخلايا ديالك، كنوقف الضرر ونعاون جسمك يبقى قوي وشاب مدة طويلة. كنمشي للمفاصل، كنقص الالتهاب ونخفف الالم. كنخدم بحال دواء طبيعي. شفتي الالتهاب تنقص والمفصل كيرتاح. انا كنخدم بحال دواء طبيعي. الا كنت مملحة بزاف ما تكترش مني، حيت نقدر نطلع الضغط. خدني غير بالقياس وخلي الفايدة توصلك.